هسه احكي. انا كمرشح كمحافظ بالديوانيه اريد مثلا منجزات تسويها داخل المحافظة، مثل مجاري، مثلا تبليط، مثلا وجبة، مثلا الشوارع نسوي لها مجاري، وبعدين ننفذ لها الزبالة. هاي الزبالة بالديوانيه شنو هي؟ الزبالة مثلا، ما اريد زبالة بالديوانيه، والواحد اذا ما متزوج ازوجه هيك. ومثلا وجبة ليش ماكو؟ وجبة ليش ماكو؟ بعد مثلا انت رشحت على منصب محافظ. منصب كمحافظ مثلا، احكي ليش ماكو وجبة؟ وجبة ليش ماكو؟ وننفذ لكم هنا المجاري بالديوانيه مثلا. ايه هسه ايه المجاري ليش ماكو؟ مجاري ليش ماكو؟ انت راح تفوز بمنصب محافظ؟ ايه، انصب منصب محافظ. راح تفوز؟ إيه نعم. ايه. بس اعتبر مثلا الشوارع هاي ليش ما سووا لها مثلا مجاري؟ النسوان مثلا، اكو مثلا ما تزوج نزوجها، مثلا اذا تتزوج نزوجها هيك. فاريد احكي يعني هموم الوادم اني، واريد اسوي لكم المحافظة ممتازة. ايه مثلا إيه. زين استاذ. ايه. انت شلون تشوف الشعبية مالتك؟ راح تفوز الشعبية اني افوز لانه اكتب هموم الناس اني. مثلا واسوي لكم المحافظة ورده ورده اسويها والله العظيم بعد. وان شاء الله تفوز بالمحافظة. ان شاء الله افوز بالمحافظة. ايه بعد مثلا بعد. ايه. شنو مشاريعك بعد؟ مشاريعي اسوي هنا مجاري بالديوانيه، مجاري، مثل واحد ما متزوج نزوجه مثل. زين، هم راح تعين قرايبك؟ لا لا، اعين الحق، اعين الحق، انا انصر الحق يعني، واريد الديوانيه تطلع مثل ورده ورده. شلون ورده مزهيه هيك ان شاء الله، ان شاء الله. انت رشحت على ايه، مرشح انا محافظ، واحكي لكم كحكومة يعني، مثلا نريد مثلا وجبة كاملة. التمن العنبر ليش ما يجينا مثلا؟ تمن العنبر ليش العنبر ما يجينا؟ ما يجينا، اي والله. مثلا تمن العنبر ليش ماكو؟ ماكو ماكو. شكرا جزيلا.